السلام عليكم. هنعمل النهارده بسكوت بالعجوة طعمه حلو جدًا. هو يعني بيقولوا عليه معمول بس هو مش معمول خالص، المعمول معروف بالدقيق السومولينا اللي هو دقيق البسبوسة. فده البسكوت اللي هو العجوة اللي إحنا كنا بناكله زمان في المدارس وبنشتريه لغاية دلوقتي. معايا هنا كوباية وربع من الزبدة طرية بدرجة حرارة المطبخ. زي ما أنتم شايفين كده لينة معايا وبتنزل بمنتهى السهولة خالص. ومعايا نص كوباية سكر بودرة مطحون في البيت، ومعلقتين كبار من اللبن البودر، ومعايا بيضاية واحدة عليها فانيليا طبعًا. وهنا مكورة العجوة بالشكل دوّة بقطعة من السمنة كده صغيرة في إيديّا، وباكورها تطلع معايا بالشكل ده. هابتدي بالمضرب أضرب الزبدة كويس جدًا مع السكر لحد ما القوام يفتح معايا، حاجة بسيطة. حابة تعمليها بمضرب يدوي ما فيش مشكلة، هي هتتعبِك شوية صغيرين بس يعني مش هتستخدمي اللي هو المضرب الكهربائي. المهم بقت معايا بالشكل دوّة وفتحت كده، وحطيت البضاية بالفانيليا وضربت بقى القوام معايا خفيف خالص وهش جدًا، جدًا وفتح. فكده بالنسبة لي انضربت كويس جدًا والسكر داب كويس جدًا. أهم حاجة السكر يبقى مطحون في البيت علشان ما يبقاش عليه نشا، وكمان يبقى ناعم كويس أوي علشان خاطر الوصفة معاكِ تبقى حلوة والبسكوت يبقى في نفس الوقت كده يعني مقرمش وفي نفس الوقت يبقى ناعم. ابتديت بقى أنزل هنا بالمعلقتين اللبن البودرة، ونزلت بنُص كيلو من الدقيق. معلش المقطع ده اتحذف، إن أنا كنت وزنت لكم اللي هو نُص كيلو من الدقيق. دقيق نواعم أو دقيق جميع الاستخدامات ما فيش مشكلة. إحنا مش مستخدمين سوايل خالص. جبت بقى البصّامات اللي هي بتاعة زمان ديّة. حابة تعمليها شكل العجوة كده أو شكل البسكوت اللي هو متعارف عليه بتاع البسكوت بالعجوة ما فيش مشكلة، بس دي سهلة جدًا وسريعة أوي، أوي. ابتديت أنزل كده بالشكل دوّة. هاوريكم واحدة تانية. جبت هنا كده قطعة من العجينة وبدأت أفردها من جوّه علشان تاخد الشكل، وأحط العجوة وأدّيها تبطيطة بسيطة خالص، لإن هنا البصّامة عندي مش عالية، كانت متبططة. فالمهم هنا بابتدي أعمل كده، يعني أقفّل كويس علشان خاطر تبقى معايا بالشكل دوّة وتبقى ناعمة وشكلها في النهائي حلو. عندي هنا البصّامتين دُولة رخاص جدًا ما لهمش أي تَمَن، يعني الاتنين كانوا ب10 جنيه أو ب12 جنيه ونُص، اللي جبتهم الاتنين مع بعض يعني. المهم هنا هُم شكلين مختلفين. حابة بقى تفردي العجينة وتفردي عليها العجوة. العجوة هتبقى مفرودة في اليمة التانية، وتحطيها على بعض وتحطي عجينة تانية وتبتدي تقطّعي زي القراقيش كده أو البسكوت اللي هو معروف، وتعملي تشكيلات الشوكة. هيبقى معاكِ سهل وحلو جدًا. عجينة البسكوت دي أصلًا طعمها حلو، طعمها حلو جدًا، يعني مش لازم عجوة ومش لازم البصمات ديّة، أنتِ ممكن تعمليها تشكيل كده للبسكوت العادي خالص وتحطي فانيليا برتقان، هتبقى معاكِ روعة جدًا. أنا مش عايزاكم عشان تتوهوا مني، إن شاء الله هنعملها معاكم في فيديو تاني. المهم هنا أنا خلّصت التشكيل بالشكل دوّة، ودخّلت على فرن درجة حرارته كانت 170، علشان خاطر العجوة ما تنشفش معايا. ما شغّلتش الشواية خالص. هو ما شاء الله خَد اللون، شايفين من جوّه قطعتها لكم، العجوة حلوة مش ناشفة، العجوة طرية جدًا، وكمان البسكوت واخد لون حلو جدًا من فوق ومن تحت، هي الإضاءة بس مفتحة اللون. بُصّوا باورّيكم هنا حتّة، بُصّوا بيدوب كده، طعمه حلو أوي، هيفكّركم بأيام المدارس وأيام ما كنا أطفال صغيّرين. أتمنى تجرّبوه وتقولوا لي رأيكم فيه إيه، ولو وصلتِ معايا لغاية هنا ما تنسيش اللايك والشير، وكمان تسيبي لي كومنت حلو كده عشان تشجعوني أنزّل لكم وصفات كتيرة جدًا. وإن شاء الله لو بتشتغلي في الأونلاين هيبقى معاكِ حلو جدًا ومُربح أوي.